بسم الله الرحمن الرحيم والضحى بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى وللآخرة خير لك ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما ووجدك عائلا فأغنى ووجدك فأما اليتيم فلا تقهر فأما اليتيم ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر ووجدك وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث وأما السائل فلا تنهر وأما
وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العظيم.